Bonjour les collégiens, dans cette vidéo je vais expliquer et corriger la part 50 de matière SVT de première année de collège. On commence. La première question, je donne une définition aux notions suivantes. Omnivore, herbivore, denture, condyle, d'articulation. Premièrement, omnivore. Omnivore, c'est-à-dire قارج. إنسان كائن قارج. Omnivore. لا ديفينيسيون يعني اومنيفور القوارض لهم نظام غذائي كيتغداو على النباتات وعلى الاعشاب وعلى الحيوانات يعني غذاؤهم يتكون من ريجيم alimentaire constitué يتكون d'aliments من أغذية d'origine d'animal et d'origine végétale. أومنيفور قلنا القارج هو نظام غذائي يتكون من أغذية ذات أصل حيواني وأغذية ذات أصل نباتي. هذا بالنسبة للأومنيفور. بالنسبة للإربيفور هما العواشب لهم نظام غذائي فقط يتكون من أصل نباتي. ريجيم alimentaire constitué d'aliments d'origine végétale. La troisième mot, denture. denture كنعنيو بها هي الأسنان. denture أسنان. نقدروا نقولوا explication il y a plusieurs يعني كاين بزاف ديال الشروحات من بينهم تعتبر صحيح la totalité des dents comprise dans une bouche. Quatrième mot, condyle d'articulation. condyle d'articulation كنعنيو بها هي لقمة مفصل. لقمة مفصل التعريف ديالها باللغة العربية هي نهاية الفك السفلي مع ارتباطها بالجمجمة. نقدروا نديروا التراديكسيون ديالو condyle d'articulation اللي قلنا بأن التراديكسيون ديالها هي لقمة مفصل extrémité de la mâchoire inférieure أو liaison le crâne. كونديل d'articulation هي لقمة مفصل اللي قلنا التعريف ديالها باللغة العربية نهاية الفك السفلي مع ارتباطها بالجمجمة. extrémité de la mâchoire inférieure en liaison le crâne. هذه بالنسبة question numéro 1. question numéro 2. Je mets une croix dans la case qui correspondant à la bonne réponse. Première question, le régime alimentaire de l'homme. استسمح لأنني ديجا درت لا فيديو وما تسجلش ليا وعاودته. هنا عندي يعني نظام
الغذائي عند الإنسان واش هو لاحم كارنيفور، أومنيفور قارص، إغبيفور عاشب، ولا بيسيفور اللي هنا آكل للأسماك. كيف كنعرفوا بأن النظام الغذائي عند الإنسان كيف عرفناه يعني يتغذى على الأغذية ذات الأصل حيواني وذات الأصل نباتي، وبالتالي فإن النظام الغذائي عند الإنسان يكون أومنيفور. أومنيفور يعني بها قارص. دوزيامون لو ريجيم أليمونتير ديبون، يعني النظام الغذائي يعتمد دو ميليو دو في، يعني على وسط العيش، ولا دو لا فورم دي دون، ولا على التشكيله ديال الاسنان ولا شكل الاسنان، ولا دو لا فورميل دو كوندول دارتيكولاسيون، ولا التشكيله ديال الشكل ولا ديال لقمه مفصل، ودي تيوب ديجيستيف ولا الانبوب الهضمي. كيف كنعرفوا بان الغذاء قرينا في الدرس بان النظام الغذائي كنعتمد اول شيء على علاش قرينا انواع الاسنان عند اللواحم وعند العواشب وعند القوارض. يعني هنا دو لا فورميل دي دون برومييرمون، دو لا فورميل دو كونديل دارتيكولاسيون، شكل الحركه الى غير ذلك، دو تيب ديجيستيف يعني الانبوب الهضمي، مثل كيف قلنا المشترات يعني لها 4 جيوب المعده ديالها، على عكس ماشي بحال الانسان والحيوانات اللاحمه. كيسيون نيميرو دو 3 لي زيربيفور، يعني هنا العواشب شنو عندها اون دونتير انكومبليت، واش عندها اسنان غير مكتمله، ولا اون دونتير كومبليت ولا اسنان مكتمله، ولا ان كونديل دارتيكولاسيون اروندي، ولا عندها لقمه مفصل مستديره، ولا ان تيوب ديجيستيف كور استوماك سامبل، ولا انبوب هضمي قصير ومعده بسيطه. العواشب كيف كنعرفوا عندها اون دونتير انكومبليت، عندها نظام اسنان غير مكتمل، مفهوم؟ نظام اسنان غير مكتمل. و une dentaire complète non, un condyle d'articulation non, و un tube digestif court estomac simple non. ما عندهاش معده بسيطه، بالعكس هي عندها معده كتكون من 4 جيوب. Question numéro 3, vrai ou faux? Je recopie les affirmations exactes et je corrige les affirmations inexactes. Première expression, les herbivores ont besoin des aliments animaux végétaux pour se nourrir. هنا التعبير يعني العواشب هي تحتاج أغذية حيوانية ونباتية لتنمو. صحيح أم خطأ؟ هنا عندي فوق. علاش؟ لان العواشب اون بوزوان سولمون دي زاليمون فيجيتال، يعني العواشب فقط تحتاج الى اغذيه نباتيه، ما كتخداش على الاغذيه ذات الاصل الحيواني. يعني هنا كاستيون نيميرو 3 ممكن ان نكتب فو. لي زيربيفور اون بوزوان seulement يعني تحتاج فقط des aliments végétaux. Expression B. Les carnivores ont une denture complète. يعني هنا اللواحم عندها نظام أسنان مكتمل. صحيح لأنها كتغذى على اللحم. سي l'estomac des omnivores est formé de 4 compartiments. يعني هنا المعدة ديال القوارض omnivore كتكون من 4 جيوب. صحيح أم خطأ؟ أنا فوق، لأن هنا القوارض ما عندناش حنا معدة كتكون من 4 جيوب. شكون اللي عندها 4 جيوب؟ اللي كتكون مجترات اللي كتبقى تجتر في الأعشاب. يعني هنا ماشي لي زومنيفور غتقدر تكون، ماشي تقدر سيغ غتكون لي زيربيفور. أو ممكن أننا هنا كتبوا على هذا الشكل هذا، عوض هنا غنحيدو دي زومنيفور وغنكتبوا ليستوماك دي ريمينون، يعني المجترات، المعده ديال المجترات. كيف قلنا بي فغي، سي فو. نديرو لا كوريج ليستوماك دي ريمينون non est formé
de 4 compartiments. Question numéro D. Le régime alimentaire et l'ensemble des aliments consommés par un animal, c'est vrai. يعني النظام الغذائي هو مجموعة من الأغذية المستهلكة من طرف حيوان، هذه صحيح لأن فقط هذا تعريف. هنا دي vrai. La photosynthèse nécessite la présence de lumière. يعني هنا التركيب الضوئي يحتاج لوجود الضوء أو حضور الإضاءة، هنا vrai. Question numéro 4. Sur mon cahier d'exercice, j'associe chaque mot aux expressions à la définition qui lui correspondent. Herbivore, عاشب, carnivore, لاحم, omnivore, قارص, régime alimentaire, نظام غذائي. هنا فقط عندي l'expression غنديرو كل المو في المكان ديالها. هادو l'expression يقدر يكون عندي غير فقط تعاريف. Première expression, ensemble des aliments qui consomment un animal. يعني هنا مجموعة ديال الأغذية اللي كتستهلك من طرف حيوان. هذه واش غنكتبو هنا herbivore، واش هو un animal herbivore, carnivore, omnivore ولا régime alimentaire. هذا غير تعريف، يعني ensemble يعني مجموعة ديال الأغذية اللي كتستهلك من طرف حيوان هو كيتسمى نظام غذائي. يعني نقدر نكتب غير نظام غذائي بلا ما نكتبها. انا نعطيكم غير فقط لا ريبونس. هنا غتكون نظام غذائي ريجيم اليمونتير. دوزيام اكسبرسيون بي ريجيم اليمونتير دان انيمال كي مونج اونيكمون دي زانيمو. يعني هنا نظام غذائي لحيوان اللي فقط كي مونج اونيكمون كيتغذى فقط على كي مونج اونيكمون دي زانيمو. اش غتكون هنا دي زانيمو؟ شكون انا ملي كنهضروا يعني ذات فقط كيتغذى على الحيوانات. شنو هو دي زانيمو؟ غيكون كارنيفور. troisièmement l'expression سي ريجيم اليمونتير دان انيمال. يعني هنا نظام غذائي لحيوان كي سونوري على فوا داليمون دوريجين، كيتغذى مره على اغذيه ذات اصل حيوانيه دوريجين فيجيتال نباتيه، اي داليمون دوريجين انيمال، ومره اخرى مثلا على ولا كيتغذى عليه بجوج في الخطره داليمون دوريجين انيمال. هنا كنهضروا على القوارض، يعني كيتغذى على الاغذيه ذات اصل حيواني وذات اصل نباتي. هنا كنهضروا على القوارض هي اومنيفور. Expression D. Régime alimentaire d'un animal qui se nourrit de végétaux. هنا نظام غذائي لحيوان qui se nourrit de végétaux، كيتغذى فقط على الأعشاب. هنا كنهضروا على العواشب اللي هي herbivore. يعني هنا دي غتكون herbivore. Dernière question. Je complète le tableau suivant dans mon cahier d'exercice. Couleuvre, omnivore, lapin, herbivore, عندنا écureuil, carnivore, mésange, chimpanzé. لاحظوا معايا هنا عطينا لي موني وعطينا لانيمال، حنا خصنا نكتشفوا لانيمال، وعطينا ريجيم اليمونتير يعني غنكتبوا واش هيربيفور ولا كارنيفور ولا على حساب ولا اومنيفور ولا هذا. بروميير موني عندنا سالاد، كاروت، زرب. سالاد خص، كاروت، الجزر، هرب. شكون اللي كيتغدى عليهم هادو؟ سي نورمال. شكون اللي كيتغدى عليهم؟ كيتغدى عليهم لابان. غناخد واحد الطابلو فقط غنكتب فيه غير لانيمال، نكتب فقط لانيمال، وهنا ريجيم اليمونتير. ولا بلا باش ما نطولش الفيديو فقط غندير اسئله شفويه، اجوبه شفويه. كيف قلنا هنا سالاد، كاروت، هرب.
الموني اللي كيتغدى على السلطه كاروت الارب يعني معروفه شكون اللي غيكون اللي كيتغدى على الخس والجزر والاعشاب غيكون هنايا نشوفوا هنا غيكون لابان يعني الارنب. النظام الغذائي ديال الارنب شوفوا لاحظوا معايا فقط هنا اعشاب يعني شي حاجه اللي نباتيه غتكون هنايا اغبيفور نظام عاشب. دوزيام موني عندي غرونويل ميلو كومبانيول وازو ليزار زوف اللي كيتغدى على هاد الاشياء يعني غرونويل تيفتا ميلو كومبانيول وازو ليزار زوف. غيكون هادو السحل كيتغدى على السحليات والبيض. هذا راه باين هنا شكون اللي غيكون هو الثعبان هو لي كولوفر يعني هنا لانيمال غيكون كولوفر. الريجيم اليمونتير ديالو مادام هو كيتغدى على هاد الاشياء اللي هي حيوانات ولا ماشي حيوانات هنا زواحف وطيور غتسمى هنا ريجيم اليمونتير غيكون كارنيفور لاحم. طوا موني عندي غرين فيغ دو تير بان انسيكت يعني الغرين لي غرين معروفين فيغ دو تير ديال الارض بان يعني الخبز الانسيكت هما الحشرات شكون اللي كيتغدى عليهم هما دوك الحلمات اللي كنقولوا لهم ميزونج. وهنا عنده النظام الغذائي ديالو مادام كاينه انسيكت و فيغ دو ديال الارض غيكون كارنيفور يعني هنا ريجيم اليمونتير غيكون كارنيفور. موني 4 فروي نوا فوي شامبينيون فلور انسيكت فيوند. لاحظوا معايا كاين هنا فيوند و فروي فيوند نوا فوي شامبينيون فلور انسيكت. اش لاحظوا كاينين النباتات اللي كوم كيجيو من الاعشاب فوي اعشاب فلور وكاين فيوند يعني عنده نظام غذائي متنوع فيه فيجيتال وفيه انيمال. لاحظوا معايا هذا غيكون نظام الغذاء ديالو غيكون قارط لانه يتغذى على الاعشاب والحيوانات غيكون هنايا اومنيفور. نقدر كاع بلا ما نشوف هاد لي مول اللي عاطينو نعرف انا نستكشفها من خلال الموني يعني هنا غيكون اومنيفور. شكون اللي غيكون هنايا مادام ما كاينش الانسان اللي التغذيه ديالو بحال الانسان تيكون حتى هو قارط غيكون شامبونزي. فهم الموني نيميرو 5 نوا غرين دو بان نوازيت شاتين يعني اللي بقى ليا هنا مثلا هنا الجوز البندق الى غير داك اللي كيتغدى عليه. غيكون بقى عندي هذا غيكون هو سنجاب اللي غيكون ايكوراي. والنظام الغذائي ديالو مادام غير هنا عندي غير الاعشاب غيكون اغبيفور. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد لاباج هذه التصحيح ديالها استعداد للفرض. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.